اسأل اي انسان ناجح بهالدنيا، اي انسان ناجح قل له شو عملت، كيف وصلت لنجاحك، بيقول لك استثمرت بدراستي، درست عملت سويت، استثمرت بشركاتي، طلعت نزلت حاولت عملت شقيت سويت. رحت عند إيلون ماسك وسألته كيف ثروتك 400 مليار، مش رح يستحي من هالسؤال لأن جوابه تحت باطه رح يكون الزلمة تعب شقي عمل. استثمر كل مصرياته بشركة سبيس اكس، اكيد مش كل مصرياته وعم نحكي بمعنى الكلام، 3/4 البشر على هالارض عملت ثرواتها بعرق جبينها، شقيت عملت سوت، يعني بيلاقوا جواب اذا سألتهم كيف عملت ثروتك الا 2، الحرامي النصاب ودودي وانجي خوري. ليش؟ لان دودي اذا بتروح بتسألها كيف عم تعملي مصرياتك ثرواتك رح ترد عليك بكل ايمان وتقوى وتقول لك استثمرت حجابي كان تلال المنايا. وليه؟ رح تقول له واو تبارك الرحمن استثمرت بحجابك يعني عجني صح؟ عندك حسنات بالاخره كتير. رح تقول لك لا استثمرت فيك لايفات تيك توك، بشلح وبلبس لحجابك بيصير عندي مشاهدات على اللايف وبيكتروا عند الداعمين. نفس الشيء صار مع انجي خوري على فكره، شلحت حجابها على فكره، هذا مش حجاب، هذه كنزه، ما عنديش حجاب يعني، لما اتحجب ساعتها بيصير عندي حجاب. الله يهديني، الكل يدعي لي الله يهديني للحجاب، يعني عن جد صرت فوق ال20 سنه وبعدني بلا حجاب حرام. بشكل عام اليوم بدنا نحكي عن انجي خوري خصيصا، بس بتعرفوا انتوا دودي وانجي خوري نفس الكتاب، فبما انه ماشيين على نفس الطريق على نفس المنهج اليوم بنشوف فيديوهات دودي وين صارت. لان انا قلت لكم هذيك المره لما فاتت على الاراضي اللبنانيه محتواها رح يصير اخرى ضرب 2، لان مثل ما بتعرفوا بلبنان ما حدا له مع حدا يعني، فما حدا بيقدر يتعاطى معه، ما حدا بيقدر الا شو عم تعملي شو عم تصوري، فالمدام رح تاخذ راحتها. وفعلا يلي قلته صح والله العظيم يا اخي، مش حاسه سادسه، الحاسه السادسه مش هيك، الحاسه السادسه بتخيب. انا كل شيء عملكم يا عم بيصيب صح 100%، هي حاسه 7، هي حاسه ما حدا عنده اياها. اللي قلت لكم اياه صار. انجي ما بيأثر فينا الا انجي. دودي طور محتواها، دودي عم تاكل خرا اكثر، دودي مش عم تشبع اكل خرا. قلت لك يا دودي كلي خرا بالخبزه عشان تشبعي، بس انت ما عم تردي. بعدين حدا بيسمي حاله دودي، تخيل اسمك دودي، حشره تفاه يعني، مش حتى حشره حلوه، مش فراشه مثلا، لا دودي يعني التفاحه اذا كانت معفنه بتقلها دودي. لحد ما اخر شيء اكتشفت بعد ما عملت شويه مخابرات تحليليه تبين اسمها دعاء مدلعه حالها دودي. يلا حركه ايجابيه لكل اللي اسمهم دعاء، احسن ما يحسوا هيك انه اسمهم عم يتعرض للتشويه مثلا. قال هي كانت متحجبه يوما ما. مثل ما انا دودي معروفه طبعا، نحن رح نفوز ونحن رح نحكم. كنا يا بيب هلا انا انه هيك عملت لكم هاي الحركه، انه هي عم تفتح لكم صدرها للجميع. يعني تعرف شو يعني انا فاتح صدري للجميع؟ لا عن جد لما حدا يقول لكم فاتح صدري للجميع يعني هو محب للجميع، انه هيك بيحترم الجميع، فهمت علي كيف؟ او انه ما عنده مشكله يتعاطى مع الجميع. انتوا فاكريني عم تمسخر؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. الخصوم عند الله، تجتمع الخصوم عند الله. عملت لكم بحث سريع وشوفوا قدامكم. قول فاتح صدري للجميع يعني انا متقبل الناس، مستعد للسماع والتعامل مع الجميع، لا اغلق نفسي او اتعالى على احد. وهي البنت هيك نيتها صافيه، لا بس هيك بتقصد فاتحه صدرها للجميع، ما بدها تتعالى على احد. شو بكم؟ بعد يغروا هذا المنظر شباب فلاتر. يلا اللي قرا التعليق بيفهم الصورة، أكتر تعليق بشخخني ضحك بحياتي. الناس اللي تقول إنها حلوة، أنا أول ما جربت الفلتر ضحيت بنفسي عشانكم. يعني إذا شاب عنده شارب رجولية بس عملوا الفلتر سندريلا، لايكم الله منظر طالع فيها. اي والله ما تآمنوا بالفلاتر، بدكم شكل صورة دودي الحقيقية بدون فلاتر؟ معي وحدة، هاي صورة دودي بلا فلاتر ماشي، بس عشان ما حدا يجي يقول لي علاء انت حطيت لنا صورة متفرجات. صاحبي اذا دودي فتحت لك نفسك فيك انت مشكلة، مش فيه المشكلة فيك انت. هياها دودي خد لك كيف صارت تتزنطر يا بنت اللذينة. خلوني جرب اعمل راب. يلا دودي يا مدودي وينك وين انت؟ شوفي وين بعدك، شوفي وين العالم صارت يا معفني يا مدودة. العالم بدي يجيبك من الجماعة. ما يغركم انها ضعيفة ليه؟ مش بسبب انه هي بتهتم بجسمها، لا ضعيفة لانه جوعانة ما بتلاقيش اكل تاكله. بالنهاية لعبت بحجابها مثل القلة، صارت هيك قلة تقعد تلعب بحجابها، يوم بتنقفوا هيك، يوم بتحطه يرجع بتنقفوا، بترجع بتحطه، بترجع بتنقفوا، بترجع بتحط. إذا كنت صغيرا جدا فلا تحمل هذا التطبيق، وإذا لم تكن تملك ضبط النفس فلا تحمله أيضا. تريد أن تعرف السبب؟ حلل بنفسك وشاهد. خلاص بيضلون يطلعوا لي يا عمي، انا عملوا لي تراما.
انا عملوا لي تراما. حدا عنده تراما مثلي لان عم يطلعوا عند بس عم يطلعوا لي بس عم يطلعوا لي والله عم يطلعوا لك. شفتوا شيء هيك من قبل انتم؟ نعم، هدول فيديوهات الاي اي اللي حكينا عنهم امبارح مش طبيعيين يا زلمه، بكرهوا الواحد يفتح سوشيال ميديا. مش حبه وحبتين، كل يوم بدك تلقط لك هيك 10 حبات انتوا قاعد عم تعمل سكرول. بس نصب واحتيال عليكم ملاعين. في عنا بنت تانية صافية القلب نقية ذاكرة لله من يومها، اسمها أنجي قصتها وما فيها حاليا انه بدها تنجي نفسها من الصيت الككاية اللي صاير عليها. ما احد محترمها، ما احد معبرها، ما بتعمل مصاري صح. يعني تخيلوا هي فلتانة وعملت وسوت ما بتعملش مصاري مثل اللي يعني على الاقل بعد هالصيت الخرا اللي بنيتيه ما شاء الله عليكي منذ صغرك يصير معك مصاري حاليا انه على الاقل. بس لا، المخلوقة ما مش موفقة بشيء، فقررت تنظف صيتها عبر انه ترجع للحجاب. انا بطلت امن فيهم هدول يلي بيلبسوا بيرجعوا بيسلحوا بيرجعوا بيلبسوا بيرجعوا بيسلحوا بيرجعوا. لان أنجي خوري البنت الطاهرة النقية كانت طول عمرها بالحجاب مثل ما شايفين، وفجأة بيوم وليلة قررت تلبس الحجاب. خلاص بطل بدها تكون شر. اول شيء عملته بعد ما لبست الحجاب وصارت كل العيون عليها اعلان للبوتوكس. بدها تستفيد يا اخي، بدها تستفيد. المهم رجعت شلحت حجابها بحجة كتير يعني مقنعة مثل ما بيقولوا. شو ما دخلكن؟ انا لما شلت حجابي انا شلته لانه حالتي الماديه كانت زفت. ايه معك حق 100%. خلص حالتك الماديه كانت زفت، يلا نخلع على الحجاب. انا لما قلت لكم بتقدروا تستثمروا بحجابكم بدكم تقتنعوا بهذا الشيء، وانا من هلا من هذا المنبر اعلنها. هيدا مشروعي الجديد لسنه 2026. حجاب تحت قيد الانشاء، ماشي؟ حجاب على قيد الانشاء. تدخل معي بالكورس بعلمك كيف تعمل حجاب تحت قيد الانشاء وكيف تستثمروا بحجابات العالم يلي تحت قيد الانشاء. ولا شيء سهل، فوت حجاب ريل استيت بتلاقي العالم عادي عم تستثمر بحجابها. يعني مثلا هاي البنت جاي تستثمر بحجابها البنت عم ياكل خرا ما حدا يصدق. هلا بفوتوا يعملوا سيرش حجاب ريل استيت. المهم رجعت لحجابها المخلوقه بعد ما عملت مصاري اكيد، لان هي لما قالت انه خلعت حجابها بسبب ظروف ماديه، فهي راحت عملت شويه العوامل هديك بعد ما عملت مصاري رجعت لحجابها عادي. يعني كل ما تطفر اشلح حجابك. يلا بلشنا نفاق مثل هيديك المره، بلشت تنزل لي على الرايح وعلى الجاي صور هي ومتحجبه. خذ لك، قلت لكم للمحتوى يا الله. شو هي؟ الله protect me يا ناسي. الله نارني. الله لا حاطه موسيقى اسلاميه. انا بطلت صدقهم كلهم هدول والله. ما عادش في صدق، اذا بصدق بكون اهبل، فما عادش عم صدقهم كلهم. بتعرفوا امتى بدكم تصدقوا حدا مشهور عنده متابعين كان شالح حجابه ورجع لحجابه انه خلص هو عن جد حيرجع؟ اكيد اذا كان عاملها لاول مره ما بيأثر، صدقوا اعطوا الفرصه. اذا كان عاملها تكراريا يعني بيشلح بيرجع بيلبس بيرجع بيشلح بيرجع بيلبس مثل دودي وانجي خريان كلاب انجي خوري، فما تصدقوا الا بحال واحد، ترك السوشيال ميديا. يعني تحجب وترك السوشيال ميديا خلص، هذا ما بدوش مشاهدات، هذا عن جد تحجب. غير هيك ما تصدقوش، خلاص ما تتعبوا حالكم. هاي بعد فتره حتلاقوها رجعت شلحت حجاب من هلا بقولها. ذاكرين لهذا ابو شمس كان عم يعمل مقابله فاجا واحد كبسه وبلش يساله اسئله. يعني هو بيستحي انه بالحياه الواقعيه ينسال هالاسئله، بس على اللايفات وعلى الكومنتات بالتعليقات ما بيستحيش. يعني الله اكبر التناقض. بيستحي اذا بس واحد ساله سؤال بيصحي، بس ما بيستحيش اذا ملايين الاشخاص سالوه بالتعليقات نفس السؤال هذا اللي بيصحي. سالوه سؤال كتير بسيط: شو عملت مع دودي يا ماما لما كانت نايمه معك بالغرفه؟ هل حسبيت سؤال بدي اسالك يا انت ابو شمس؟ نعم. طبشتونا انت ودودي يا زلمه، شو قصتكم؟ دودي؟ ايه دودي حبيبة قلبي البيبي. لك شو حبيبة قلبك؟ اذا حبيبة قلبك وطوشتونا يا زلمه، وكل يوم مره نايم معها بتقول ومره جايب ولد منه ومره لا ما تتدخل، هذا الشيء خاص بيني وبينها. هيدا الشيء انا نايم معها، هي نايمه معي، جايبين شمس على الطريق، هذا الشيء بيني وبينها. ما انتوا كل شيء قدام العالم يا عم تحكوا، حبيبي عم تحكوا قدام العالم. سرب تسريبات يا حبيبي. يا اخي شو تسريبات يا زلمه؟ انت قلت انه انت في ولد منها. لا ما وقف اخي، وقف التصوير. لا قنعنا يا ابو شمس، خلاص الحق معك. بكل بساطه هيك كان جوابه: اي انا نمت معها وما حداش خصو فينا. ما حدا خصو فيك لو ما كنت منزل الفيديو، مش انك منزل الفيديو وتخليت العالم تسال 100 سؤال شو عم تعمل دودي عندك، وتبين انه واضحه. يعني واضحه. فكرته رح يحكي شيء غير من نظره العالم لإله. بعدين شو هالاسماء اللي نادعني اياها؟ ابو شمس منا ليها، انت ابوها. سمي حالك شيء على قدك، مثلا ابو شموسه، مش شموسي كتير عليك. أدعوك يا الله أن تصبر الأمة على أفعال دودة
وأنجي خوري. يا الله إنك سميع الدعاء. وكان معكم الشيخ علاء زيدة طال الله بعمره. هي قوة التركيز، وتحياتي للجميع.